السلام عليكم تلاميذي الاعزاء، تلميذاتي العزيزات. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا فورم دون لتر ادمينستراتيف. كومون écrire une lettre administrative. هي سهله جدا. alors la première des choses، اول حاجه كنلقاو في une lettre administrative هو le lieu et la date. فين تكتب؟ alors le lieu et la date كيتكتب هنايا، d'accord. lieu le date دائما تيكون ادروات، داكوغ، في لا بارتي سوبيريور يعني الفوق. لو ليو علاش كتبتها ماجيسكول؟ باش نتوما تكتبوا الحرف الاول ماجيسكول، مثلا كازابلانكا سي ماجيسكول فيرغول، ضروري هاد الفاصله هادي. لو يعني بين قوسين درت لا دات، يعني شنو غنكتبوا هنا؟ مثلا لو 23، بحال تنقول مثلا لو 23 9 مثلا 2020 2019 مثلا، بحال هكا. لو ليو بحالاش مثلا بحال كازا بلانكا، دائما افيك ماجيسكول كازا بلانكا فيرغول لو 23 9 2019. الوغ دائما في لابارتي الاولانيه يعني لو ليو اي لا دات تيكونوا ادروات، داكوغ، يعني يمينا، اون هو يعني فوق. هادو بالنسبه لو ليو اي لا دات اول حاجه كتكتب في الرساله. يليها لي زانفورماسيون كونسيرنون ليكسبيديتور، يعني المرسل كنكتبوا ابخي المعلومات اللي خاصه بالمرسل، وحنا تنديرو بحال شكل زيكزاك. يعني الى بدينا بلا دغوات كنمشيو دابا لا غوش. الوغ كنقزو واحد السطر بين، نقزو هنايا وكنمشيو لهاد لابارتي هادي وتنكتبوا فيها لو نون بلس لو برينون، داكوغ. الوغ انا لو نون بلس لو برينون، لاحظتوا كيفاش كتبت لو نون؟ يعني او العكس، ممكن تكتبوا لو برينون هو الاول لو نون، او العكس لو نون لو برينون ولا لو برينون لو نون. علاش نكتب هاد لو نون بهاد الطريقه؟ حيت باش تعقلوا بانه كيتكتب تا هو اون كابيتال. مثلا عالمي غادي نكتبوا ا لا مي، الاسم العائلي. والاسم الشخصي مثلا باغ اكزومبل منى، غادي نديرو ام منى، يعني غادي يكون كلشي مينيسكول الا الحرف الاول. ابخي لو نون اي لو برينون ديال ليكسبيديتور تنكتبوا لادريس ديالو. الا كانت لادريس كتمشي من الصغير الكبير، يعني من اصغر عنوان اكبر عنوان، دو بلو بوتي او بلو غران. معناها يعني مثلا عنوان الا عندك ما غتبداش تكتب من راكشيل، ولا غتبدا من اصغر مكان. مثلا عندك رقم الدار 22 غتكتب رقم الدار مثلا 22. الشارع مثلا غو مثلا محمد 6. دائما الشارع اللي كيتكتب الاسم الاول بسميتو محمد 5 باغ اكزومبل، محمد 5، داكوغ. وتهبط لتحت وتكتب مراكش او كازابلانكا، حيت حنا ديجا كتبنا هنا كازابلانكا ما تنساوش افيك ماجيسكول، داكوغ. ابخي غتكتب عاوتاني تحت منها ليميل ديالك، الايميل ديال هذا الشخص هذا. وبيان سور نتوما راكم عارفين الايميل اش تيكون فيه، تكون فيه اغوباس كيتيرا، داكوغ. وابخي تنكتبوا تليفون ديال سميتو، ماشي بالضروره يكون ديالكم. بالنسبه للادريس، الا كانت الرساله مصيفطها نتايا في وسط المدرسه، يعني من تلميذ للمدير ديالو، ما كاينلاش تكتب لادريس، فقط كتكتب عالمي مثلا عالمي منى. وهذيك عالمي منى شكون هي هذه؟ يعني اكيد ديليغي دو كوليج، يعني النائبه، يعني بصفتها مثلا باش ديروا واحد الحفله او باش ديروا واحد، بتاخذوا اذن باش انكم تديروا واحد العرض في قاعه الانشطه. ضروري انه تلميذ واحد هو اللي كيتكلف بهذا الشيء، يعني هو تيكون نائب على المدرسه كاملها. وكيكتبوا مثلا عالمي منى ديليغي دو كوليج مثلا. شوفوا اش من الكوليج اللي كتقراو فيه، وهاد لادريس بلا ما تحطوها. اما انت غادي دير لادريس نتاعك غديرها الا كانت الرساله اللي صيفطتي نتا كتلميذ صيفطيها خارج المؤسسه، صيفطيها لكوليج اخر. فوالا هادشي كله. اذا من لو نون اي حتى التليفون كيتسماو لي
coordonnées avec R de l'expéditeur، يعني معلومات ديال حول المرسل l'expéditeur. وتكتبوا bien sûr à gauche, d'accord, après le lieu et la date، ماشي تحت منهم، après le lieu et la date. دابا حنا قلنا بدينا زيكزاك، يعني بدينا ادغوات اغوش، دابا غنمشيو لادغوات. ادغوات يا اما غتمشي هنايا او من الاحسن تنقص السطر، وخاصك تجيبها مقاده مع لو ليو، داكوغ. خاصنا نجيبوها مقاده، ما تكروش ديروا شي مسطره غير باش تعرفوا فين تقدروا ديروا النقطه ديالكم باش تبداو. هنا غنديرو وغنبداو نديرو ا مسيو لو ديريكتور، ا مسيو. الا انت مصيفط على الديريكتور، الا مصيفط لشي حد اخر من غير ديريكتور بحال مسيو لو دكتور ولا اللي درت اللي كنت مصيفط عليه، كديرها بسميتو. وكندير دائما ام ماجيسكول دي ماجيسكول كاحتراما لداك الشخص اللي مصيفط الرساله. وغنقولوا ا مسيو مثلا ديريكتور دو كوا، واش دو ليكول ولا دو كوليج، ولا شوفوا نتوما اشنا هو دو كوليج مثلا فاطمه فهريه، دو ليكول مثلا بحال هكا دو ليكول بونهار، عطا الله ما تقولوا ا مسيو ديريكتور اتسيتيرا دو، داكوغ. وتديروا مباشره سميتو، اما غديروا لادريس تاهي بحال هكا، الا كنتو مصيفطين لشي مدرسه من غير مدرستكم، تديروا لادريس ديالو حتى هي كتمشي من الصغير للكبير، داكوغ، دو بلو بوتي او بلو غران، داكوغ، بلس لو نون ديال لا فيل، مثلا مصيفطه في كازابلانكا او مصيفطه مدينه اخرى ماشي مشكل، حنا غنديروا كازابلانكا، دائما اسم المدينه تيكون في الوسط، داكوغ. هادو كيتسموا، حنايا قلنا لي كوردوني دو ليكسبيديتور، دابا هادو كيتسموا لي كوردوني دو ديستيناتير، يعني معلومات حول المرسل اليه، هو الديستيناتير. وغادي نكتبوا كوردوني دو ديستيناتير، ولاحظتوا فين تيكونوا مكتوبين بيان سور ا دغوات، داكوغ، يعني حدا تقريبا تحت، ماشي تحتهم غير حداهم ادغوات ديال لي زانفورماسيون ديال ليكسبيديتور. دابا غادي نمشيو نشوفوا ابري لي زانفورماسيون ديال لي ديستيناتير. دابا غادي نمشيو لوبجي كيف ما قلنا، بدينا بدغوات غوش، وغادي نمشيو، ما غاديش ندير انايا، غنحاولوا نهبطوا واحد السطر وغنحاولوا نقادوها مع المعلومات ديال ليكسبيديتور، داكوغ. وندير واحد النقطه هنا ونكتبوا اوبجي، يعني موضوع الرساله، وهاد اوبجي ضروري تكونوا مسطرين عليها. والاوبجي كتبقى على اختيار شنو قال لكم الاستاذ، دوموند دوتوريزاسيون ولا شنو غادي ديروا، داكوغ. وكتكون لوبجي تاعي حتى هو، الوغ لوبجي تيكون ا غوش. ابري غادي نمشيو لا فورمول دابيل. لا فورمول دابيل عندها بزاف ديال البلايص. شنو هي لا فورمول دابيل؟ هي ديك الطريقه باش كتعيط لداك المدير او هذاك الشخص في ديك الرساله. حنايا مسيو لو ديريكتور، حنايا مصيفطنا عند ديريكتور، غادي نكتبوا مسيو لو ديريكتور. انا كاين فرق، ما تكتبوش مسيو حيت انا صيفطناها ليه، انايا اكدنا على ديستيناتير، اما هنايا سي اون فورمول دابيل. الوغ مسيو لو ديريكتور، وكتلاحظوا دائما دي ماجيسكول ام ماجيسكول، وما تنساوش واحد الفاصله كتكون هنايا. هاد لا فورمول دابيل ممكن تكون هنايا ادغوات اغوش، ولا تقدر تكون او ميليو في الوسط، او تقدر تكون حتى ادغوات، يعني عندها ثلاثه البلايص تقدر تكون فيهم. الا كتبتيها هنا صحيحه، كتبتيها هنا صحيحه، كتبتيها في الوسط صحيحه، ولكن ما تنساش سميتو، ما تنساوش لا فيرغول. الوغ هذه فورمول دابيل، يا اما تكون اغوش يا اما ا دغوات يا اما au milieu في الوسط، d'accord. après la formule d'appel كنمشيو لو كور دو لا لتر اللي هو جسم الرساله، حتى نقول ليه سميتو لو تكست كور دو لا لتر، هو اللي ما نقدرش نقولوا فيه لا اغوش ولا دغوات، سي لو تكست النص اللي كتصيفط، داكوغ. كور دو لا لتر غير هو اللي خصكم تعرفوا بان لو كور دو لا لتر كيبدا بلا لينيا، لا لينيا هو داك الفراغ اللي كتخلي هنايا عاد كتبدا الرساله ديالك، كتكمل مثلا بديتي بيان سور ماجيسكول مثلا جو، كتكمل. الوغ ملي كتبغي ترجع للسطر ما كترجعش هنايا، كترجع هنايا
باش كتعرف. داكوغ. مثلا مشيتي للفقره الثانيه غادي دير مثلا il غتبدا عاوتاني في نفس البلاصه فين كاينه الاخرى. هادشي كلشي غير باش نفرقوا بين لو بروميير باراغراف لو دوزيام باراغراف ايتترا. ابري سميتو ابري لو كور دو لا لتر. في وسط لو كور دو لا لتر كاينه واحد الفقره اخيره كنديروها اللي كتكون هي عند عباره كتسمى اون فورمول دو بوليتيس فينال، يعني واحد الفقره بوحدها خاصه كنستعملوا فيها، يعني كنساليو رسالتنا بواحد بحال شكل التشكر بحال التقدير. ومثلا كتبدا بجو فو بري، مثلا جو فو بري d'agréer monsieur le directeur l'expression de mes salutations distinguées. alors هي كتكون كبيره، تقدر تاخذ لنا حتى سميتو حتى جوج ديال السطور. هذه كتسمى لا فورمول de politesse finale. كتسمى كذلك حتى دو كونجي، عندها جوج سميات. داكوغ. ابخي اخر حاجه كتكون هي لا سيناتور. ملي كنساليو رساله كندير لا سيناتور. لاحظتوا بانه بدينا دغوات غوش دغوات غوش، غنمشيو دابا دغوات، يعني فين كاينه لا سيناتور كتكون تحت هنايا لا سيناتور، وما كتكتبوش سيناتور. داكوغ. بلاصتها كديروا مثلا السميه ديال الشخص، مثلا بحال كيف ما شفنا مثلا عندنا هنايا عالمي منى، نقدروا نديروا غير ام ونديروا اسم العائله كله حيت هو اللي كيهمنا، او نقدروا نديروا منى عالمي. داكوغ. منى عالمي، ولكن عالمي كتبقى كتكون كلها مكتوبه ماجيسكول. داكوغ. بغيت تكتب سيناتور ماشي مشكل، ما كتبتيهاش ماشي مشكل. الوغ هنايا سي لا سيناتور كتكون اوسي ا دغوات. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا الطريقه باش تخدموا اون لتر كيف ما كان، ماشي ضروري اي لتر دو دوموند دوتوريزاسيون، اي لتر ادمينستراتيف هذا هو لو بلان ديالها باش كتصاوب. ونتلاقاو حصه اخرى ان شاء الله مع درس جديد.